يا هل ترى شفتوا الهنا زي اللي ساكن في حينا؟ وحشتوني يا ولاد، وعارفة اني اتأخرت عليكم شوية، بس حقكم عليا وما تزعلوش مني. اوعدكم مش هغيب عنكم تاني ابدا. زي ما انتوا شايفين ورايا في الشباك الجو قلب برد ورعد فجأة، وعمكم سعيد يا حبيت عيني لقيته داخل على دور برد وتكسير في العظم. قلت لا، لازم اقوم اعمله المشروب السحري اللي مليان فيتامين سي عشان يقويه ويخفف عنه التعب. لقيت كتير منكم ناسيينه، فقلت فرصة اعرفكم عليه من تاني، وهو الكركديه السخن يا ولاد. ليه الكركديه السخن يا ست أنيسة؟ لأنه غني بمضادات الأكسدة، بيساعد في تخفيف أعراض البرد. يلا اعملوا كوباية دافية وحلوها بالعسل. We aim the beam through this opening. Watch how the pattern forms here on the screen. The electrons behave as waves, not just particles.